داريا، محاولة دبابات الأسد اقتحام المدينة. الله أكبر. السبطان اللي عنا أبو أحمد. عم تفتح.